شباب، شاب سوري الله لا يوفقك ضرب 5 ألمان بالسكين وهربان، هلا عم يدوروا عليه ما عم لاقيه. يخرب بيتك. يعني هلا هل في عالم عنده لم الشمل، في عنده شغلات، والله العظيم بعد هالضربة ما حدا يقدر يسوي لم الشمل. يعني ما عاد خلص، هن قبل بدهم يوقفوا لم الشمل، بعد هالخمسة شخص اللي ضربوا بالسكين خلص راحت على لم الشمل. والله العظيم عالم صار له سنتين ثلاثة ما عم شوف لهم من يعني عالم، في كثير عالم رجعت على سوريا، اقسم بالله كثير شخصين اللي انا بعرفهم معذب معرفة انه رجعوا على سوريا لانه لم شملهم متاخر، قال لسه سنتين ثلاثة ما يجينا لم شمل، رجعوا على سوريا وضربوا خروجي. يا زلمة والله العظيم بعد هالضربه اللي ضربوه 5 ألمان بالسكين، يعني شباب مين لقى شاب لسه هربان لسه ما حدا شافوه، بخبروا بالبوليس بلكي يمسكوه. والله العظيم يعني كل حدا بيجي بيطلع من سوريا يطلب يضربوا عالم، كله بيجي على راسنا. هلا في ناس ما عندهم لم شمل، يعني كيف بده يسوي لم شمل؟ والله العظيم قبل هن واقفين على النقشه انه بده يوقفوا لم شمل، بعد الضربة خلص وقفت لم شمل. الله لا يوفقك، الله لا يعطيك العافية. بس مين شافه خبروا الشرطة.